سلام سلام حبوبات، واش راكم البنات؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وصحة جيدة حبوباتي. اليوم جيتكم فيديو جديد ووصفه جديدة كما وعدتكم في الفيديو اللي قبل هذا الفيديو الجديد اللي حطيته. كنت درت لكم بيتزا وقلت لكم غادي نوعدكم باش ندير لكم الصوص تاع البيتزا، من اسهل صوص تاع بيتزا نديروها في ظرف قصير البنات، بالخف وانتوما درتو الصوص تاع البيتزا. شوفوا البنات، حطيت طوماطيس هنا، قطعت هنايا، كنت درت كيلو هنايا، درت ضربه واحدة البنات. شوفوا هنايا، اللي بغى كيما نقولوا يحب البصله يكثر البصله، انا درت حبه بصله كبيرة ودرت سنينات تاع توم، واللي يحب الحار يدير في الحار، انا ما درتش الحار البنات. و les épices كيما تحبوا، انا درت غير الكركم وزعفران وملح، هذا مكان، وشوية تاع الزيت كيما راكم تشوفوا، وكاس تاع ماء، هذا مكان البنات. تبغوا تنقصوا الكاس تاع الماء هذا، تنقصوا شويه، ديروا نصف كاس تاع ماء باش ما تخلوهاش حتى تنشف لكم كاع. خلوها 10 minutes ودقيقة ما تدبل هذيك الطماطيس ويدبل هذاك البصله، نطفوا عليها ونربوها بال mixeur. نعمل عليها ونخليها 10 minutes البنات، ومن بعد نولي لها. شوفوا هنا البنات، خليتها 10 minutes وكملت. شوفوا، خلوها البنات تنشف، لما تبقوش الماء بزاف، ما تنقصوا في الماء تاع الكاس هذاك، ديروا كما قلت لكم نصف كاس تاع ماء. وهنا نجيبو ال mixeur ونطحنوها كما راكم تشوفوا حتى تورينا sauce tomate. كما راكم تشوفوا البنات، هنا راني نطحن فيها وبنعاود تاني البنات نشعل لها الغاز وندير لها شوية زيت، ولا كان تبغوا الحار ديروا الحار، ولا اي حاجة تحبوها البنات. هنا نحطها فوق النار ونديرها شوية زيت وخليها تطبخ شوية البنات ونطفوا عليها. وهذه هي الصوص تاعنا تاع البيتزا، تجي من اسهل طريقه واسرع طريقه باش توجدوا هذه الصوص تاع طوماط. شوف، تجي بنينه وتجي رائعة وخفيفة البنات، تجي خفيفة. هذه هي حبيباتي الوصفة تاعي اللي كنت وعدتكم بها تاع البيتزا، وتجي خفيفة وتجي اسرع حبيباتي. شوفوا، هذه هي، خليتها تطبخ 10 minutes وطفيت عليها وبردت. شوفوا شوفوا لي la sauce البنات، شوفوا جات من اروع la sauce. تبغوا ديروا لها تاني، انا كنت درت لها شوية مغرفه، كنت قبل من كيما كملت مع التالي كاع درت لها، كيما درت الزيت مع التالي وخليتها تطبخ، درت لها مغرفه صغيرة البنات تاع سكر باش هذيك الحموضة تاع الطوماطيس تتنحالي. هذا مكان البنات، وان شاء الله حبيبتي تعجبكم، ونقول لكم مع السلامة وانتظروني في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة حبيبات.